شوية. هذا. واه. هذا بدلته ولا شو؟ لا، ما هذا الميكرو جديد. فعلا ال webcam. ها هي ال webcam، ها هي. هذا الميكرو فيه كلش. ذلك. غيرتي وهذا الميكرو كاع ما تتكرهيش. شادي ولا ذلك. ما قالوا عليك الجبال كي تشاتشي مع سيلفيا كل يوم. شيبانية مسكينة باري بحدها، لا لا والفنا والله بنتي لا والفتها. بصح خير تشاتشي مع الجبال خير، ما خير ما تقعدي مع هذيك. ما كيف ابراسك ولا لا؟ يا كلاوني ريشوني صحتي طاحت. مالك؟ هو اعطيني فلفله، اعطيني شوية ليم، اعطيني حبه عادي، اعطيني زروديه، شوية خل. ايه كملوني، هذه ما تطلب والو. عندك الصح معلم. How are you? How are you? I am going going. شيء. مانيش عارفه الصح غير بزاف. شيء شحال؟ مانيش شالوما ها. هيا صح. ها كيف يا عامي انت تاتشي معاها ما تعلمتيش تشالي؟ معليش معليش. هيا ديري الكاس. صح بنتي، روحي عايشه سكري هذاك هذاك. هيا صح. عايشه. واما. روح بنتي روح. الله يحفظك. Sylvie. Alors, comme c'est passé très très bien avant-hier. Ah, vous avez des problèmes, toujours le même problème. Ton fils, il est tracté par l'oreille. ما ولدك تقوله من ودنه. Eh, eh, c'est ça le problème. Moi, j'ai pas de problème. Je suis entièrement satisfaite. C'est la plus heureuse de la planète. Je te jure, ton fils, il mange la récolte et insulte la race. ياكل الغلة ويسب الملة. C'est grave. Donc, il faut essayer le maximum comment faire en sorte que ton fils soit chez vous une fois, chez lui deux fois, chez sa belle-mère trois fois, ensuite راكي هانية. C'est ça. Nous, on a le printemps avec les roses, l'été avec les parasols, l'automne avec les feuilles jaunes qui descendent et couvrent la rue. Je te jure, والله العظيم. Et l'hiver, parfois, la pluie, le brouillard. Mais ça passe, ça passe. Donc, ne faites pas dans le cœur. ما ديريش في قلبك. D'accord Sylvie, d'accord Sylvie. Excusez-moi, j'ai volé le temps. خونت لك شوية من وقتك. ها vous êtes de Strasbourg? Le concombre des gens, خيار الناس. Tu rigoles, يا rigolé، احنا قاعد rigoler. Allez bye bye، سلامة تمام. عيشة. واه. عيشة بنتي. صح راني جاية راني جاية. شاك انت؟ اطفيها بنتي الله يسترك. جا ولا اطفيها. ثاني طفيه، ما عرفتيش تطفيه؟ خويت déchargé. الله يحفظك. هيا قلعي الكاس. الله يسترك يا بنتي، الله يحفظك، الله يسخر فيك. راكي هنا وياك؟ راني هنا، ما كتشوفي فيا عندك. راكي sûre بلي راكي هنا؟ ها ما كتشوفي فيا. متأكدة؟ كتعقل معايا. والضو نتاع ال couloir على شعل بوحده. هما كاع ما تنسيش، ما كانش كاع اللي يغلط ولا ينسى ولا هذا. انا اللي راني ماشي انتيا. انا المكويه وانا نوضي بعدي الضو. ها يا ولدي دام شهرية جديدة. هذا دانيك، هذا سادة. ها ولدي جديد. جاو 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 يا الله يسترني من العين. يعرفوني غير ما صحاب ابن عمي، صحاب سلف لي اعطيني كلمة تسلف انا يبان لي كامل عيب. اعطيني مد لي مد لي صندوق الماء الدوالي هنا يا ولد. هكذا قلتها في راسها. عايشة؟ عايشة. ماما راني جاية. شوفي شكون راهي تطلب. صباح الخير. الخير عليكم. هاكم. هيا لاباس؟ الحمد لله. تفضلي. تفضلوا تفضلوا. مرحبا مرحبا. اي هاي هاي هذه سلامة. خيرك حاجة، واش راكي؟ يا وليداتي. راكي توحشنا بزاف. يا الجورايه اليوم عاد تبوس مقبل النبي ان شاء الله. الله يحفظك يا ولدي. ريحوا ريحوا ريحوا. كي راكم وليداتي؟ لاباس الحاجة، كي تكوني انتيا مليحة نكونوا حنا ملاح. ها الجوارين ها الجوره. شنو نقول لك الحاجة؟ كل ليلة شوف في منام ربي منورة لابسه البيض. الجنان، الورد. شوفي الخير، شوف الخير يخرج منها، شوف. تبارك الله تبارك الله، هي منورة تاع بصح. ينورك. النور يخرج منها. يحفظكم وليداتي، يحفظكم ان شاء ما في الله. غاية الحاجة. لا شوفي ما يقص لي والو، شوفي الدنيا هانيه الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحاجة جينا نرقبوا عليك بصح رانا حشماني. اش بيكم تبانوا لي غير معاكم اسم كاين؟ لا لا والو الحاجة والو، بركة توحشناك ودا زمان ما جيناش شفناك، بصح رانا جايين اليوم نرقبوا عليك والله ورانا حشمانين. 10 أذن ولا مازال؟ لا مازال الحاجة مازال. لكن غاية الحاجة. غاية الحمد لله. la tension راهي مليحة. الحمد لله. السكر راسو الحمد لله. راكي منورة راكي منورة. لا راهي غاية راهي مليحة تبارك الله تبارك الله. الحاجة تعرفي على بالك جيناك باش تقلي لنا واحد الغبينه. راه عندي شوية تاع اللوز فوق السطح مانيش عارف لا النور ما راش تاعنا ولا شتا. لا الحاجة حنا اللي طحنا عندك. راه عندي شوية تاع اللوز فوق السطح حتى يبزل. الحاجة ياك انت جارتنا والجار وصى عليه ربي والنبي. في الحقيقة رانا جايين قاصدينك باش تقلي علينا واحد الغبينه على الحاجة اختي، رانا مغبونين وقلت الشي ترشي. تعرفي موالفين كل عام نخرجوا للخارج نحوسوا، موالفين كل عام نبدلوا l'auto، وهذا العام رانا مغبونين الحاجة. شفناك انت مراة مليحة نبغوك بزاف، ايا قصدناك ما ترديناش خايبين، الله يخليك ما ترديناش خايبين. لو كان غير ديرينا كي وليداتك وفهمينا الحاجة، فهمينا رانا مغبونين بزاف. انا عندي سؤال، ممكن اسال؟ سألي. حياتك زائد حياتها كم تساوي؟ انا وهي زعما عمري مع عمرها نلصقوهم شحال يديروا؟ كم تساوي؟ 87 عام. ناقص حياتي كم يساوي؟ صفر. صفر. لا غالب. ما فهمتكش الحاجة. شحال خصكم هذا؟ شوفي الحاجة، ما نطولوا ما نقصروا، ما نكثر عليه ما نهرب عليه، خصنا غير واحد المكتوب خفيف، رانا مغبونين كي تقلع لنا غبينتنا، والله ربي يقلع على غبينتك، خصنا غير مليون. 500,000؟ اش ندير 200,000؟ 100,000 راك حماع. 20,000 نشرب ونعطيك 10,000 من على 2 mois نرد عليك الخبر نشاور راسي. اش بيك؟ وحاجة أخرى، ما هي أسباب سقوط الدولة البيزنطية والرومانية والفينيقية والسوسانية؟ واش هو اللي خلاهم ودراهم وتلف لهم الراي تاعهم؟ الله أعلم. سلف مسلف خوه نتاع الكريدي، وباهم كي اسمه باطل وعنده حفايده، ولاد السلف كي اسمهم الطراطق، والكريدي عنده غير وليد واحد مسكين كي اسمه ماركي في الحيط. الدراهم يجيبوا الدراهم. هاكي تحكى يا عبدكم درس ملاح هادو. هذا ما تبغي، هذا ما تبغي انت. انا ولا انت؟ بغيت تهبليني؟ قلت لي دير لي faïence، درت لك faïence، تسلفت ودرت لك faïence، تسلفت صايب راسي صايب. شوف ناضلي، نوضي راه عند الحاجة، راه عند الحاجة، ها الحاجة شحال عطاتك الحاجة؟ صفرت لي وجهي وطيحت لي كلمتي، ها صحة على climatiseur على يا عبد ربي نساو خير مني انايا. وانا قلت climatiseur ولا انتيا؟ انا ما قلت والو، انا طالب غير كسره والماء بزاف عليا. انتيا جيب جيب جيب. كنت سلفنا على صاحبي ورانا عنده. كون حسبتها ما نجيش. هذا وجهك عجبك وجهك وفرحانه ونروح على الحاجة. هي نوضي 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 نوضي. ايا نوضي نروحو. بسلامه. نظن الا بغيت تربح الحلاوة خلي دراهمك في la caisse، وإلا بغيت تربح العداوة نوض تسلف رزقك للناس. انا بعد حالفه ما نسلف، وإلا سلفت تقطع لياس. مش عارف ما جاني الوجه احمر كي بالنعمان ويطلب مني غير اللي كان. تحلف ليا باليمين يشددهم على يومين، وسعت عليه على شهرين، يا ما شفتوش على عامين. من تما حلفت ندير النيف، يا لو كان ناكلهم زليف وما نسلفهمش اللي وكريف. تفكرت نسيبي راجل بنتي. حنا هذا نسيبتي هذيك الدار اللي راك خاوية كريها لي، وياك غير الفار راه يلعب فيها. قلت له الفار كي نبغي نخرجو نجيب له اك، وانتي ناس نجيب لك باش تخرج.